الام الجزائرية غير تشوف شوية برد والنصبت تحل بلاكار، وهذه عدس، هذه لوبيا، هذا pois cassés. وانا bien sûr ما نختلفش عليهم. واليوم مع هذا البرد خيرت نطيب une soupe de pois cassés اللي نديرها بطريقة اسهل واسرع منها مكاش. تبعوني. جبت الخضرة نتاعي ونقيتها، وفي هاد la soupe نحتاج البصل، الكروطه، طوماطيس والثوم، نقطعهم خشين وكيما جات برك، كلشي غادي ينطحن من بعد. نحطهم à part ونجيب les pois cassés من غاريدو واللي من غليه يجي طايب. هاد الحاجة مساعدتني بزاف في التوجاد ال rapide نتاع la soupe نتاعي. على بالكم باللي جوده المنتجات بزاف مهمة في ال résultat والوقت اللي تربحوه. وكيما شفتوني شللته وراني زيد عليه في الخضرة. هنايا ديت رطل pois cassés، والتتبيل غادي يكون حاجة خفيفة بزاف، ملح، فلفل كحل وشوية كركم يمد couleur شابه. درت تاني مغرف طوماطيس تاع القابسه ومرقت بالماء بارد. هنايا lancé la cuisson à froid، c'est-à-dire بارد في بارد. بلعت كوكوتي 20 دقيقة على نار متوسطه، وما جيت نضرب دوره ونولي لقيته طابلي. طحنتها بال mixeur حتى ولا لي velouté، وهذا مكان وهذه هي الحكاية. هاد la soupe واحدة من les soupes اللي نبغيهم بزاف من صغري. رشيت رشه ساسافين على وجه تاع la soupe. وعندي دائما كي ندير pois cassés لازم تكون يا سردينه يا كروكات نتاع ال thon ولا هاد les cuisses de crabe. ودرك ما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير، à la prochaine.